تحت يا حسين تحت. اوكي، اول شيء بالبروبريوسيبسيون حكينا شو هو الكونسيبت تبع البروبريوسيبسيون بالتيوري، انه سي ان اكزرسيس كي اوبجيكتيف الا الاكيليبر واكيد الفورس musculaire. دائما بالاكزرسيس بروبريوسيبتيف اون دوا الي جوست او دولا دي كاباسيتي دو باسيون، يعني ما بدي احترم الكاباسيتي دو باسيون. اذا حسين قادر يوقف اكيليبري اون بيبودال، الممبر élargi, les pieds élargis. ضيق له اجريه شوي، je diminue le polygone de sustentation، base de sustentation بصغرها بصير ديزيكيليبري اكثر. لانه ساعتها السون دو جرافيتي تبعه بده ينزل بنقطه صغيره. كل ما بضيق كل ما اصعب، هيك بدنا نفكر. لقيت مون باسيون حسين il est équilibré en bipodal، شو بعمل منه pour rendre l'exercice plus difficile؟ قبل البريفاسيون on ferme les yeux، privation visuelle لانه pour cibler vraiment les récepteurs articulaires et musculaires. لانه الباسيون اللي عم ياخذ انفورماسيون pour être équilibré visuel. ونو les êtres humains on est très dépendants visuellement. les animaux بتعرفوا بتنقلوا بالليل ما كثير ديبون فيزوال، بيستعملوا الشم، بيستعملوا التكتيل، يمكن نحن بنستعمل التكتيل والفيزوال كثير. نحن هلا عتموا الاوضه بتلاقوا اون بير ليكيليبر، وهذا الشيء ما منيح. من هيك توجور اون دوا ترافايي لا ريدوكاسيون بروبريوسيبتيف ونزيد الكومبوزون لا بريفاسيون فيزوال. جو دوموند او باسيون كمان دو فيرمي لي يو. اذا شفتوا ما عم يعمل شو ممكن سيني يقول لي انه حسين مي با. برافو عليك. الاوسياسيون، الاوسياسيون بار ريشيرش. هلا انا حجرب قد ما فيني الاشياء اللي بازيت سو لا ريشيرش فيكم. نحن ما بنالف من عنا اكزرسيس والله دكتور عبير حاطط عامله، لا مش لانه انا بحبه، انا اكزرسيس منه مفيد لهذا الباسيون بهذا الكا. بقول لكم بونجور. اهلا دكتور حسن. بونجور. دوزيام قاعة جديدة. نعم. حلو. حلو دخول. مش في بيك. تسلموا. يلا عارف. يكون العافية. ميرسي. دونك شو بنعمل؟ الاوسياسيون بار ريشيرش. كل ما كانت الفريكونس دو الاوسياسيون اعلى كل ما كان مون باسيون الي ا ريسك دو شوت. هيدي كثير مهمه. دونك اذا هو على بلان ستابل الي ان تران دوسيي ان بيبودال، يا مفتح عيونه يا مغمض عيونه، يعني مون باسيون الي الى ان اكيليبر بريكير ان بيبودال، يعني انا بدي اشتغل له ان برانسيب ان بيبودال، بس مش لي بلي الارجي، لي بلي جوان، لانه الالارجي الي تري اكيليبري. بوصل للليميت تبعه، شوفوا بلش يعمل اوسياسيون، جو دوا ريسبكتي سا، جوست او دولا دو سي كاباسيتي، بصير بصعب له بهالبوزيسيون. صعبنا له عملنا له بريفاسيون فيزوال، لاني عم يزيد الاوسياسيون، بزيد بشغلوا اياها بريفاسيون فيزوال كذا مره بعيده. برجع جو بو كمان روند اكزرسيس بلو ديفيسيل كمان بنفس البوليغون دو سوستانتاسيون، بشغله ان دوبل تاش. يعني لما بشغله ان دوبل تاش او مونتال او مون سوبيريور. ليه؟ لانه الممبر سوبيريور لما بده لما جو دوا لانسي ريسيفوار مثلا ان بالون او اي شيء، شو بده يصير هو لحتى كبرتوا البالون بده يتحرك، كبرتوا البالون بده يتحرك. عظيم. استقى هيك شو بعمل؟ شو عمل حسين؟ شو عمل حسين؟ رجع وزاح لهونيك وعلى راسه وعمل فليكسيون دو ليبول، اكستنسيون دو لا تيت اي دو ترون. هيدا بحد ذاته زاد البوا دو كور postérieurement، يعني عمل فليكسيون دورسال حتى يكون équilibré. يعني je suis en train de solliciter tête et tronc، ce qui est plus difficile pour un patient qui n'est pas très équilibré. يعني je dois aller juste au-delà des capacités du patient. مش كثير، ما بقدر انا هلا امسك وين الفريمان جبتوا لي هاي الفريمان اقول له حسين عربش على الفريمان. C'est pas pour lui، pour cette séance. يعني انا دائما بقولها بتاخذوها هي كثير. L'éducation sur Freeman, c'est un bombardement d'afférences et d'efférences. كل ما بتعطوا افيرانس مختلفه رح يكون في افيرانس ديسانت. كل ما تكون الاسندانت مختلفه ديسندانت بدها تكون مختلفه. كل ما بتعطوه بلان مختلف للسنتر نيرفو، السنتر نيرفو رح يعطيكم بروجرام مختلف. دونك انا جو دوا mettre mon patient dans des positions extrêmes selon ses capacités. هلا حسين هلا ما قادره اعمل له فريمان، يمكن بعد 3-4 سيانسات بحطه على فريمان، لانه هو بصيروا كثير هينين له. جو دوا فوار لي كاباسيتي دو لون باسيون. صار منيح، وانا هدول الاكزرسيسات صاروا كثير منيح، ولي بيي جوان لي بيي جوان لي بيي جوان، وصار كثير منيح. لاحظوا هالاكستنسيون هالروتاسيون دو تون دو لا تيت سي اكسيلون. جو دوا الي بلو لوان، عملنا بريفاسيون فيزوال، بروح على اليونيبودال. اوكي، باليونيبودال بوقف اليونيبودال حسين. عظيم. وهون بدي اشتغل كمان هون. شوف شو عنده حسين. Il a cet équilibre avec privation visuelle كمان
نفتح عيوننا كمان، خليك واقف مثل ما قلت حسين، كمان دوبل تاش، كمان avec lancer et réception, كمان pour solliciter le membre supérieur, le tronc. tronc بنسميه core muscles, C-O-R-E, the core muscles. core يعني le tronc، يعني كل شيء antérieur et postérieur. نحن ما بنقوي بس الابس الابدومينو، نحن بنقوي هدول كمان، لانه انا بشتغل على هول اكثر ما بشتغل على الابدومينو مع الرضايا. هول كثير مهمين لانه نحن on est toujours penché en avant. sitting position, sitting position. ليه كيف قاعده جنى قاعده penché en avant. هلا هي مسابقه انها حاطه وزنها شوي على الطبقه، بس اذا شايله وزنك عن الطبقه نزلي ايدك. السوليسيتاسيون لاي مسكلات كل الوقت؟ مين اللي عم يشتغل كل الوقت pour maintenir sa position؟ les extenseurs. donc انا je dois كثير renforcer les extenseurs. كلنا بدنا renforcement des extenseurs. اكيد الابدومينو كثير مهم، بس الاكستنسور ils sont sollicités tout le temps. كل ما بعمل لهم اكتيفاسيون هن اكثريتهم ils sont riches en slow twitch. slow twitch اللي هن les fibres lentes. هلا حكيتهم تhéoriquement. slow twitch ST. في fast twitch FT. donc les fibres lentes هن اكثر شيء بوستورو. تعبتك حسين؟ لا بنقطع عنهم هدول نبدا نحكي فيهم. واقف على بلان هول مش الفيبر أفعج 100% 100%. الآ والبي والسي هدول بالفاست تويتش موجودين. سلو تويتش هن one kind of fiber muscles اللي هن les fibres rouges اللي هن long posturaux. كل ما بدي اطلب للباسيون قاعده